هم نزلوا خبر صور ذكر عن جولة السفينة قبل الأيام. نعم كانوا في العراق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقف فلسطين هو مؤسسة تركية تنموية مقرها تركيا، معنية بالمشاريع الصحية والإغاثية والتعليمية والتربوية لخدمة أهلنا في داخل فلسطين وفي الشتات. الحمد لله رب العالمين، بفضل الله عز وجل هناك حجم عمل كبير جدا في داخل فلسطين أو في داخل تركيا في مجال العمل الإغاثي والتنموي والصحي والتربوي، وهناك شراكات مع مؤسسات عديدة في داخل تركيا. هناك مشاريع كثيرة تم تنفيذها بيننا وبين وقف الأيتام، منها سيارات إسعاف، حقائب طبية، كفالات أيتام، كسوة عيد، مشاريع مساعدات للإخوة الذين تضررت بيوتهم في الحرب الأخيرة على غزة، ومشاريع كثيرة موجودة أخرى أيضا. كيف يتم العمل في فلسطين، أو هل هناك مؤسسات شريكة لكم في الداخل؟ نعم، هناك مؤسسات أخرى يتم التعاون فيما بيننا وبينها فيما يخص بعض المشاريع اللي تحتاج مثل تحفيظ قرآن أو أوقاف زيتون، أو هذه تكون بشراكة مع بعض المؤسسات الأخرى في داخل فلسطين، غير وقف فلسطين اللي له مقر هناك في فلسطين. الشعب الفلسطيني ينظر إلى تركيا بصفة عامة نظرة غير نظرته لبقية الدول الأخرى، كون تركيا هي يعني بلد الخلافة وفلسطين جزء من تركيا، ويعني ما يتوقعوه من تركيا هو ما في جميع الجوانب الإعلامية والإغاثية نعم كبير، وبفضل الله عز وجل تركيا معطاءة دائما، ووقف الأيتام كانت له يعني بصمات كبيرة خاصة خلال الحرب الأخيرة على تركيا في المجال الإغاثي والخيري. كان هناك بعض المشاريع هي جزء منها مساعدات للناس اللي يعني هدمت بيوتهم في المسجد الأقصى. لمكانة المسجد الأقصى وأهمية المسجد الأقصى، كان وقف فلسطين ينظر إلى هذا المشروع على أنه ليس مشروع فقط يعني نتائجه ستكون إغاثية أو مالية، أو لا، هي لأنه مشروع توعوي، مشروع تربوي، مشروع ربط الأمة بقضيتها بأولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين. والقدس بالنسبة لتركيا هو يعني جزء مهم من عقيدتهم وعقيدة الأمة كلها، لكن فلسطين لها مكانة خاصة، والمسجد الأقصى يعني هو في سويداء قلوبهم، ولذلك كانت هذه السيارة وكانت هذه الجولة بفضل الله نتائجها كانت ممتازة جدا في تعريف الناس بأهمية المسجد الأقصى، مكانة المسجد الأقصى وحدوده التاريخية للمسجد الأقصى. كان لابد من هذا المشروع وهذه الجولة، والحمد لله ثمارها كانت ممتازة. الحاجات الشعب الفلسطيني حاجات كثيرة، إذا نريد أن نتكلم على المستوى الإعلامي لابد من تسخير كل طاقات الأمة وكل إمكانياتها لتوعية الشعب الأمة الإسلامية والشعب التركي خاصة بدور الأمة في نصرة فلسطين على المستوى الإعلامي، على المستوى السياسي، على المستوى المالي، ووقوفهم إلى جانب فلسطين، بالإضافة إلى يعني الدور التاريخي لفلسطين ومعركة التحرير بإذن الله التي سيكون لتركيا جزء مهم في هذا المشروع إن شاء الله رب العالمين. نعم، هناك مشروع مركز تعليم اللغة العربية وتحفيظ القرآن الكريم
توضيح أهمية ومكانة فلسطين من الناحية الدينية عند الشعب التركي. وهذا المشروع يعني بدأنا فيه احنا في دول غير تركيا، لكن نريد أن يكون المقر الرئيسي له في تركيا، وأن يستهدف بالدرجة الأولى الشعب التركي إن شاء الله بمساعدة وقف الأيتام في هذا المشروع العظيم. أولا يعني موقف الحكومات والشعوب والمؤسسات الوقف لصد موجة التطبيع التي تمضي بها الآن، ومحاولة طمس القضية الفلسطينية وطمس البعد الديني، ومحاولة جعل هذه القضية قضية إقليمية تخص الشعب الفلسطيني، لكنها هي قضية أمة. هذا دور الشعوب ودور الإعلام في هذا. أما دور الحكومات، يجب دعم القضية الفلسطينية بكل إمكاناتها، سواء في المؤسسات الدولية أو في المحافل، أو الدعم المالي والدعم الأمني والدعم العسكري، وكل الإمكانيات لنصرة القضية وإعادة فلسطين إلى حضن الأمة الإسلامية بإذن الله عز وجل.